أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم. نزل عليك الكتاب بالحق مصدقا لما بين يديه وأنزل التوراة والإنجيل من قبل هدى للناس وأنزل الفرقان. إن الذين كفروا بآيات الله لهم عذاب شديد والله عزيز ذو انتقام. إن الله لا يخفى عليه شيء في الأرض ولا في السماء. هو الذي يصوركم في الأرحام كيف يشاء. لا إله إلا هو العزيز الحكيم. هو الذي أنزل عليك الكتاب منه آيات محكمات هن أم الكتاب وأخر متشابهات. فأما الذين في قلوبهم زيغ فيتبعون ما تشابه منه ابتغاء الفتنة وابتغاء تأويله وما يعلم تأويله إلا الله. والراسخون في العلم يقولون آمنا به كل من عند ربنا وما يذكر إلا أولو الألباب. ربنا ما شاء الله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ولقد كرمنا بني آدم وحملناهم في البر والبحر ورزقناهم من الطيبات. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ولقد كرمنا بني آدم ولقد كرمنا بني آدم وحملناهم في البر والبحر ورزقناهم من الطيبات. ولقد كرمنا بني آدم وحملناهم في البر والبحر ورزقناهم من الطيبات وفضلناهم على العالمين. ذرية بعضها من بعض. ولقد كرمنا بني آدم مما حملناهم ذريتهم وحملناهم في البر والبحر ورزقناهم من الطيبات وفضلناهم. ولقد كرمنا بني آدم وحملناهم في البر والبحر ورزقناهم من الطيبات
ممن خلقنا تفضيلا يوم ندعو كل أناس بإمامهم فمن أوتي كتابه بيمينه فأولئك يقرؤون كتابهم ولا يظلمون فتيلا انظر كيف يوم ندعو كل أناس بإمامهم فمن أوتي كتابه بيمينه فأولئك يقرؤون كتابهم ولا يظلمون فتيلا انظر كيف ومن كان في هذه أعمى فهو في الآخرة أعمى فأضل سبيلا ومن كان في هذه أعمى فهو في الآخرة أعمى وإن كانوا ليفتنونك عن الذي أوحينا إليك وإن قالوا ليفتنونك عن الذي أوحينا إليك كما أوحينا إلى ذرية तीसरा सवाल सूरह मुनाफिकून आयत नंबर 4 أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وإذا رأيتهم تعجبك أجسامهم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وإذا رأيتهم تعجبك أجسامهم وإن يقولوا تسمع لقولهم كأنهم خشب مسندة وإذا تعجبك أجسامهم وإن يقولوا تسمع لقولهم كأنهم خشب مسندة يحسبون كل صيحة عليهم كأنهم خشب مسندة يحسبون كل صيحة عليهم إن الله لا يهدي القوم هم العدو فاحذرهم قاتلهم الله أنى يؤفكون هم الذين يقولون